السلام عليكم حباباتي. مع لي دوسور دو سام في وصفه جديده ان شاء الله اللي كانت انطلبت مني وكنت درتها ديجا في لاشين القديمه ديالي. مي بون صرا واش صرا وتنحاو لي فيديو رانا نعاودوه من جديد. الوغ دركا جيتكم بوصفه تاع لي شو على كريم ولا لي زيكلير على كريم. حنا اليوم نديرو لا باتاشو ونديرو لي زيكلير، بصح الحشوه ماناش حنديروها كريم باتيسيير، حنديروها اون غاناش، يعني باش تجي خفيفه وبنينه وباش نربحوا الوقت ان شاء الله. بون بدون اطاله نبداو بالمكونات. تحتاجوا استغفر الله 125 غرام تاع فرينه، من 3 الى 4 حبات بيض. انا عندي هنايا ان جون وشويه تاع البيض، قريصه تاع الملح، 250 غرام تاع الماء ولا تقدروا ديروا 200 نص 125 غرام تاع ماء و 125 غرام تاع حليب، وتحتاجوا 80 غرام تاع زبده ولا مارغرين. نبداو على بركه الله. بسم الله. نشدوا لا كاسرول ديالنا تاع الماء، نحطوا فيها الزبده داكوغ ونردوها فوق النار. دركا نخلط، نخليها هنايا تذوب. دركا نقعدوا هكذا حتى كي تذوب كامل الزبده وتبدا تغلي لنا. غير تغلي لنا نحوها من فوق النار. اونتر طون حنا واش نديرو؟ نجيبوا الفرينه ديالنا نديروا لها القريصه هذيك تاع الملح. مليح في لاباتاشو ان نحسوا بهذاك العكسيه تاع يعني لو الكونتراست اللي يجي ما بين الحلو والمالح، باسكو لي شو تقدروا ديروهم مالحين ولا حلوين. تحبوا تعمروهم اون بيشاميل، اون صوص اللي تحبوها نتوما، avec une viande hachée, avec une mousse. فوالا دركا كي راهي تغلي حنا واش نديرو؟ نحوها فوق النار ونحطو الفرينه ديالنا كامله ونخلطو انرجيك بيان سور. انا نخدم بيد وحده فوالا. نقعدو نخلطو ونعاودو نرجعوها فوق النار باش نتحصلوا على عجينه شويه تكون ناشفه. نتحصلوا على عجينه كما راكم تشوفوا فيها هنايا تكون كاريمون ناشفه. هي في لاباتاشو الحاجه المهمه كامله اننا نريسبكتيو، يعني نحترموا المقادير. راكم تحصلوها هكذا، بدلوا لها اللين. وعلاش؟ باش تبرد شويه لاباط، باش كي نولوا نزيدوا في البيض ديالكم ما يطيبش. الوغ نبداو بسم الله بالبيضه الاولى. نبداو بيضه ها بسم الله ها، وبداو تخلطوا فيها دو بريفيرونس. شوفوا مع الباتور سي احسن. انا ما حبيتش ندير الحس بلاني باش تشوفوني كيفاش نخدم، وتبداو تحطوا بالوحده حتى تلحقوا يعني لا كونسيستانس اللي يلزم. هكذا انا نشوفوا بلي مازالها هاون. نزيدوا البيضه الزاويه بسم الله ها، وكسروها هكذا. نشوفوا كيفاش ديروا، كسروا هكذا البيض. وعلاش؟ قولوا لي باش ما يطيبلناش، باسكو العجينه مالغري بدلنا اللين تقعد شويه. انا دابيتود نديرها بالباتور سافا بلو فيت. نشوف اللي مازال هي تستهلك من 3 الى 4 حبات على حسب النوع تاع الفرينه. نشوفوا مازالها متماسكه. باردون التليفون كانت تفيني. فوالا هكذا نزيدوا الحبه الثالثه. وهنا نشوفوا نوري لكم كيفاش تعرفوا لا مازال ولا خلاص. remonter un peu haut s'il te plaît. هذا لكم بالباتور احسن، صافا فيت. يعني لا باتاشو تحتاج لويل دو كود، ما عندي ما نقول لكم.
شوفوا هما يعني كي وقتاش تعرفوها بلي مليحه لا باتاشو، اذا درتو هكذا تشوفوا ان روبون قريب كيما الماكارون. الوغ هنايا عندي قلت لكم ان جون وشويه تاع البيض، ماشي حبه كامله باسكو تكسرت لي يعني. الوغ فوالا نورمالمون هذه هي دير لك لي ان روبون. وخير يعني تكون لا باتاشو ديالكم شويه هكذا ولا جاريه، باسكو لا جرات لكم الي ايريكوبيرابل يعني ما تقدروش تسلكوه. فوالا شوفوا القوام تولي دير لكم ان روبون. فوالا دركا انا نجيب السنيوه ديالي ونجيب لا بوشادوي ونوري لكم لو فاسوناج. دركا اون فا كوشي لي زيكلير تاعنا يعني اون فا لي فاسوني. درت لا بوشادوي فوالا فوالا ما نقولكش انا يجوني هايلين هايلين هايلين، عندي بزاف ما درتهمش ديجا بصح لا غسات هذه هي وانتم تحكموا على الشكل تاعهم فينالمون. ما ديروهمش متقاربين باسكو لا باتاشو تتنفخ وما تخافوش هكذا تقولوا خاك شراحين يجوني صغار اي تو سا. وما نو لا باتاشو الا طوندونس تغونفلي بزاف كي طيب. نتوما اونتر طون واش ديروا تسخنوا الفوغ تاعكم على 170 درجه شالور تورنونت ولا نورمال كيف كيف. انا نكمل لي فاصون وما نوريكم كيفاش نخدم لي شو. دونك نديروا لي شو ديالنا هانيك اوبلا. اذا كانت عندكم لا دويروند ديروها بلا دويروند تجيكم احسن، ميم هكذا راح يجيو شابين متخافوش. هما الصح يكونوا غونفلي وفارغين للداخل. فوالا دركا راكم تشوفوا شحال هاد لا بتيت كونتيتي تاع لا بات ما درتش بزاف المواد وراح يخرج لي اون بون كونتيتي باذن الله. نتلاقاو من بعد. دركا كي كملناهم باش نديرو نشدو الصفر تاع البيض نضربوه ونجوزو عليهم هكذايا شويه باش يجونا دوري شابين. واذا ما كانوش نتوما عندكم هذه لا دوي كان لي هذه اللي تجي يعني فيها هاد الخطوط ديروا بالفرشيطه جوزوا عليها شويه وهادو حبطوهم. تشوفوا هاد لا بوينت دائما يفوت تحبط يعني من احسن تجوزوا عليها شويه ما بصبعكم هيا ما تجوزوا عليها الصفر تاع البيض. راني نعطيكم كامل لي زاستوس اللي باش تقدروا تنجح لكم لا باتاجو هكذايا. دوك نجوز لهم كامل لو جون دوف كي هما كي لي زيكلير اي جو مونطر. دركا حنا باش لا كويسون تاعهم تكون شابه ويخرجوا لنا فريمون شابين نقول لكم نعطيكم نصيحه حطوهم 10 دقائق هكذاك في الفريجيدير يعني في الفريجيدير ولا في المجمد. حطوهم وردوهم في ان فوق يعني قلت لكم 170 درجه يكون مسخن من قبل. ومده الطبخ يعني لا كويسون تكون ما بين 25 الى 35 دقيقه كل وحده والفوق ديالها باسكو لي بياس هنايا راهم شويه كبار يعني باش. وماذا بيكم كي يكونوا داخل الفوق ما تحوسوش عليهم. اذا كنتوا عندكم تشعلوا الضوء اللهم بارك، ما كانش عندكم لا غالب وتقدروا تكوانسيو الباب تاع الفوق بالفرشيطه يعني خذوا شويه محلوله الفوق تاعكم. وعلاش؟ باش لو شو هذا كي يخرج منه الماء اللي فيه واش يصرالو هذاك البخار يخرج من لا كوزينيير وتكون عندكم اون كويسون يخرجوا لكم مقرمشين وشابين. الوغ نتلاقاو من بعد مده الطبخ. ما بيد ما حنا رانا نطيبو في ليشو كنا وجدنا انغاناش اللي تلقاو الوصفه ديالها مع الوصفه السابقه تاع لي كوكيز بلا غاناش وشوكولا. وحنا دوك نستناو برك يطيبوا لنا راهم في الفوق نوريهم لكم شويه. انا خرجت لي زيكلير ديالي تقدروا تشوفوهم هانديك شابين وحلوين هكا ومازالوا لي شويه يطيبوا. دركا كي يطيبوا كامل يعني عمرت لا بوشادوي ونعمروهم. انا عمرت في البوشادوي هكذا
يعني فيها سورينغ من تحت باش ما نحلهمش، نحط ديريكتومون لداخل ومن بعد نوري لكم. انا سبقت وعمرتهم، هادو هما راهم شويه سخونين هما التانيين. شوفوا نعمرهم حتى وين يعني يبان هكذا. هذا هو لافونتاج تاع كي تكون عندكم هاد لا دوش سورينغ هادية، يعني ما تغنجقوش بزاف. باردون، تعمروها اوكي. يعني الدوزان تاع الحلويات راه متوفر، وهم ليكم لي شو خرجوا شابين، ما درتلهمش الكراكله، خرجوا مدورين وشابين. انا هادو نفضل ندير بهم اون كريم او فروماج ولا لي شو نديروهم صالي. نجي نعاود نولي لكم في وصفه واحده اخرى. درك احنا واش ندير لهم؟ نزيد ندير ان كلاصاج تاع الشوكولا اللي نشبح به ميزيكلير. باش نوجد الكلاصاج ديالي تاع الشوكولا، نحكم الشوكولا هكذا، نزيد لها يعني هنايا كاين 200 غرام 200 غرام تاع شوكولا كوفرتور، نديرو هكذا. نزيد لهم مغرفه تاع ماكله، مغرفه تاع القهوه تاع الزيت، ونديرها في الميكرووند مده 10 ثواني كي يذوبوا، ونشبح بهم ميزيكلير. فوالا دركا نبداو نشبحو في نوزيكلير. جو ميكسكوز هذه ساحت لي شويه، تقدروا ديروا هكذا يعني احسن. تشدوا ليكلير ديالكم تحطوه كوم سا، فوالا اي vous avez quelque chose de régulier. حاجه اللي ماشي ريغوليي ما نحطوهاش، ناكلوها حنايا يعني في الكوزينه، ناكلو ونطيبو بان سمام. الوغ شوفوا هذا هما لي زيكلير ديالنا، همليك درتهم كامل. ونسي بيان دو لي ترومبي داخل لو شوكولا. الشباحه ديالهم نتوما و فوتر بريفيرونس، تحبوا ديروا الفيرميسيل، تحبوا ديروا دي كوبو د شوكولا، ترابيو الشوكولا من فوق، نتوما وما حبيتو. فوالا اوب لعبتها لي شويه باش تجيني ريغولير. فوالا وهادو يجو بنان على تاع برا، صدقوني. وعلاش؟ باسكو حنا عرفنا واش درنا فيهم، ونا شوازي الحشوات تاعهم. الوغ سور ولادنا ونديروهم على حساب الذوق تاع ولادنا. فوالا هذه هي التاليه. قلت لكم التزيين كيما نتوما تحبوا. الوغ بهذا الطبق نكونوا كملنا لي زيكلير والشوكولا تاعنا ولا باتاشو. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو. اذا عجبتكم ديروا ان جيم ان كومونتير، راح يفرحني ويزيد يشجعني. اذا ما عجبتكمش بارطاجيوها، وقيلا واحد اخرين تعجبهم الحاصل والمفيد، تقعدوا تتبعوني في القناه ديالي وضغطوا على الجرس باش يلحقكم كل جديد. مع كل احتراماتي من كل قلبي، لي دوسور دو سام.